لها لهذيك، ياخذ الفلوس ويطفر هناك. على العموم نكمل الموضوع. رحت بعت غراضي بالمكسران، لان قلت ها كل شيء راح يروح علي. بعتهن وجيت يم بيت اهلي. بس اعطوني صبر. اسكت. رحت بعد غراضي كل شيء. ام خطيه سددت مال 10 ايام الايجار اللي ما مدفوعة، واني رجعت للبيت. لما عرف اني وراها قامت تنشر على حسابه صور وياها وصورة على العام، طلعت هي اللي ناشرتهن وقاعدة تتبلى علي على مود تسوي لي مشكلة ويا يهود. طب على يهود يقول لي مسح المنشورات. انا سويت رحت هكرت حسابه. اول ما شفت المنشورات قلت ما اريد فضايح، ما اريد الناس تعرف، رحت هكرت حسابه. لما هكرت حسابه رحت على المنشورات، الستوريات كلها مسحتها، كل شيء مسحت. طب لي على الخاص. هسه راح اصدمكم بالحكي مالته، هسه الصدمة كبيرة.